السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبائي في وصفة جديدة مجربة وناجحة بإذن الله. تقوية المناعة والحد من انتشار العدوى داخل البيت بطريقة رائعة جدا. وصفة مجربة ومضمونة تعمل على التخلص من آلام الرأس، الحمى، ارتفاع درجة الحرارة، رفع المناعة بالدرجة الأولى، واسترجاع حاسة الشم والتذوق مع محاربة انتشار العدوى داخل البيت. وصفة تعمل على التعقيم، وكذلك تعمل على تجديد الهواء وقتل الفيروسات المتواجدة بالهواء. فقط ما عليكم إلا تتبع الفيديو معي إلى الأخير، ولا تنسوا مشاركة الوصفة مع الأحباب، العائلة، وكل من هو مريض، ولكم كامل الأجر والثواب. قبل أن نشرع في الوصفة أتمنى منكم حبيباتي أن تصلوا جميعا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بالنسبة لطريقة تحضير الوصفة، نحتاج كأول مكون رئيسي وهو البصل الأحمر. يعمل البصل بشكل كبير جدا على رفع المناعة باعتباره من مضادات الأكسدة، وكذلك يعمل بشكل كبير جدا على تقوية الذات والحد من الأعراض المترتبة جراء انتشار المرض عبر الهواء، كما وأنه يعمل على تنظيف الجهاز التنفسي، استرجاع حاسة الشم والتذوق، بالإضافة إلى أنه يحمينا بشكل كبير جدا من المرض ومن الفيروسات ومن انتشار العدوى. بالنسبة لوصفة اليوم، من الوصفات المجربة مني شخصيا والنتيجة أمامكم. بعد أن تعرضت لجميع هذه الأعراض، فمن الوصفات الناجحة والتي قمت باستعمالها كانت هذا الحساء وهذه الوصفة من أجل تعقيم البيت بشكل رائع جدا، وكذلك الحد من انتشار العدوى. بالنسبة للكمية، قمت بأخذ 3 حبات من البصل، يعني هذه الكمية فهي لأربعة أشخاص. 4 أشخاص نقوم بأخذ 3 حبات من البصل الأحمر، ثم نقوم بإزالة القشرة الخارجية، غسله وكذلك تقطيعه على هذا الشكل. وصدقوني أحبائي أن هذه الوصفة بدون قسم وبدون أن أحلف لكم فهي من الوصفات المجربة والناجحة، والتي يعني تعطيكم مناعة رائعة جدا ضد هذا الوباء وضد المرض. كما وأن الوصفة الثانية التي سوف أعطيكم يعني تعمل على تعقيم البيت بأكمله، الفراش، الملابس، الهواء، والحد وقتل الفيروسات في الهواء بطريقة رائعة. نقوم حبيبتي بأخذ إناء يوضع فوق النار، ثم أقوم بوضع البصل. يعني وصفة رائعة للغاية، أنصحكم يعني باستعمالها ولا داعي للتهاون. فدائما أقولها لكم أحبائي، فالوقاية تبقى خير 1000 مرة من العلاج. فلذلك حاولوا تحضير هذا الحساء أو هذه الشوربة الرائعة جدا، والتي تمنحكم طاقة حيوية، بالإضافة إلى أنها تعمل على تنظيف الذات، طرد السموم، وتقوية المناعة. بالنسبة للمكون الثاني، ونقوم حبيبتي بأخذ 4 حبات من نجمة الأرض أو الباديان. تعتبر نجمة الأرض من فصائل اليانسون، وتعمل بشكل كبير جدا على تنظيف الجهاز التنفسي، الأنف، الحلق، الحنجرة، وكذلك الرئة. بالإضافة إلى أن نجمة الأرض تعمل على تقوية المناعة بشكل كبير جدا. أقوم بإضافة حوالي من 5 إلى 7 حبات من القرنفل. أنا عندي هنا 7 حبات من القرنفل أو المسمار، فهي كافية للغاية من أجل أن تعطيكم نتيجة رائعة. وقد سبق لي أحبائي أن شاركت معكم الوصفة المعجزة والتي عملت ضجة، الحامض مع القرنفل، والتي نالت إعجاب العديد من المتتبعات وقاموا بتجربتها. وسوف أترك لكم الرابط في صندوق الوصف لكل من يعاني يعني من ارتفاع درجة الحرارة، من آلام على مستوى الرأس، الحنجرة، الحلق، الصدر، يعني ضيق التنفس وفقدان حاسة الشم والتذوق. استعملوا وصفة الحامض والقرنفل، فهي مجربة مني شخصيا وناجحة، دائما بالطريقة الصحيحة
سوف أترك لكم الرابط في صندوق الوصف. بينما بالنسبة لهذه الوصفة فهي تعمل بالدرجة الأولى على تقوية المناعة، جد مفيد للشيوخ، للرجال، للنساء، للأطفال الصغار بدون استثناء. وصفة رائعة ومجربة للغاية. كما شاهدتم معي قمت بطبخ البصل جيدا، وقبل أن أنسى فقد قمت بإضافة 1 لتر من الماء. أقوم بإزالة حبات الباديان وكذلك القرنفل، ثم أقوم بطحن جميع المكونات في الخلاط الكهربائي. كما شاهدتم معي لا نستعمل أي نوع من التوابل، فقط نكتفي بالبصل، نجمة الأرض، و7 حبات من القرنفل فقط مع الماء، 1 لتر من الماء. تطبخ جميع المكونات جيدا، ثم نقوم بطحنها في الخلاط الكهربائي. وقبل طحنها فمن الضروري حبيبتي عند إطفاء النار نقوم بترك الوعاء مغلق وننتظر عليها حتى تصبح دافئة، ثم نقوم بإزالة الغطاء وطحنها جيدا في الخلاط الكهربائي من أجل الاستفادة منها جيدا. والآن نمر إلى الوصفة الثانية، وهي الوصفة التي تعمل على تعقيم البيت، الفراش، الهواء المتواجد في البيت، قتل الفيروس، وكذلك منع انتشار العدوى بشكل كبير كبير للغاية. دائما نقوم حبيبتي بأخذ وعاء يوضع فوق النار، ثم أقوم بإضافة المكون الأول وهي أوراق شجر الكاليبتوس. شجر الكاليبتوس حبيباتي هذا الشجر الرائع جدا، وتعتبر أوراق الكاليبتوس من أروع الأوراق التي تعمل على تعقيم الهواء، منع انتشار العدوى، وكذلك قتل الفيروسات. هذه الأوراق المعجزة سوف نقوم بتحضيرها بطريقة غاية في الروعة. تقومون حبيبتي باستعمالها سواء خضراء أو كذلك يابسة على حسب المتوفر لديكم. وإذا توفرت لديكم خضراء فمن الأحسن استعمالها أن تكون جديدة وبلون أخضر من أجل أن تعطيكم مفعول أكثر للغاية. أقوم حبيبتي بأخذ القليل من أوراق الكاليبتوس على هذا الشكل، فهذه الكمية صالحة للاستعمال في اليوم الواحد. فبالنسبة لهذه الوصفة نقوم بتحضيرها واستعمالها على مدار اليوم. ثم نمر إلى المكون الثاني وهو حبيباتي الشيح. وكما تعلمون فالشيح يعتبر من أروع الأعشاب المعقمة للبيوت، والتي تحد من انتشار عدوى المرض، أي نوع من الأمراض، سواء كان السعال كان كذلك الزكام، فالشيح رائع جدا في الحد من انتشار العدوى، فقط بمكونين كما شاهدتم معي حبيباتي، دائما بالطريقة الصحيحة والمجربة. أشارك معكم جميع الوصفات والله يشهد. فقط ما عليكم إلا مشاركة الوصفة مع كل من هو في حاجة إليها. فكما تعلمون يوجد العديد من المرضى، يوجد العديد من الشيوخ، الأطفال الصغار، حوامل، مرضعات، تكون لديهم المناعة قليلة جدا. فلذلك فهذه الوصفة تعمل على التعقيم، على الوقاية، وعلى رفع المناعة، وهذا يعتبر أهم شيء. كلما كانت المناعة جيدة ومرتفعة تكون نسبة المرض قليلة جدا، ونسبة الإصابة بالعدوى كذلك تكون قليلة للغاية. أقوم بإضافة حوالي نصف لتر من الماء، ثم أقوم بطبخ جميع المكونات بدون وضع غطاء. فالمراد من هذه الوصفة وهو البخار. نقوم بترك البخار ينتشر في البيت بأكمله، ثم نقوم أحبائي بأخذ هذا الوعاء ووضعه في جميع أركان البيت والزوايا من أجل انتشار البخار المتواجد فيه. عند القيام بالعملية نقوم بإغلاق النوافذ، وبمجرد الانتهاء نقوم بفتح النوافذ بأكملها من أجل أن تكون العملية ناجحة معكم. تكرر العملية 3 مرات في اليوم. في كل مرة تقومون بإغلاق النوافذ، ثم تقومون بتسخين هذا المحلول جيدا حتى يصل إلى مرحلة الغليان. نقوم بتركه في المطبخ من أجل انتشار البخار، ثم نقوم بحمل هذا الوعاء، ثم نقوم بوضعه في زوايا البيت، ركن بركن، سواء في المطبخ، في بيت النوم أو غرفة النوم، كذلك في البهو، جميع المناطق المتواجدة في البيت نقوم بتوزيع البخار فيها. وصدقوني أنه من أول يوم
صراحة يعني تحسون بتغيير تام، بالإضافة إلى أنكم تحسون يعني بطاقة إيجابية رائعة للغاية. كما تشاهدون معي سوف أقوم يعني بمساعدة البخار على الانتشار في جميع زوايا البيت. يعني طريقة جد سهلة، جد عملية، تقومون بتكرارها لمدة أسبوع يوميا، خصوصا إذا كان لديكم أحد المرضى في البيت، أو تحسون بزكم أو سعال أو إحدى أعراض هذا المرض. فمن الضروري استعمال هذه الوصفة من أجل الحد من انتشار المرض وقتل الفيروس بإذن الله. أما بالنسبة لشوربة البصل التي قمنا بتحضيرها، فنقوم أحبائي بتناول كأس كبير بعد العشاء. بمجرد الانتهاء من العشاء ننتظر نصف ساعة أو ساعة، ثم نقوم بشربها بدون ملح بدون توابل. بهذا الشكل طبيعية 100%. نقوم بشربها ثم الخلود إلى النوم مباشرة، وعدم التعرض للبرد أو كذلك للحرارة الشديدة. نقوم بالمداومة عليها على الأقل 7 أيام، خصوصا إذا كنتم تعانون من أعراض هذا المرض، أو كذلك إذا كانت لديكم سعال، حمى، آلام الرأس، ضيق التنفس، فقدان يعني الشم أو التذوق. فهذه الوصفة من أروع الوصفات التي ترفع وتقوي المناعة بطريقة صحية وسريعة. كما شاهدتم معي فأنا قمت يعني بشربها بالكامل، وصدقوني ولا داعي للقسم، فأنا سوف أقوم باستعمالها لمدة 7 أيام. كما قلت لكم في الفيديو السابق، فبعد تعرضي لهذا الوباء وأصبت بجميع الأعراض، قمت باستعمال وصفة القرنفل والحامض، والحمد لله أعطتني نتيجة رائعة. والآن سوف أستعمل هذه الوصفة من أجل رفع المناعة وتعقيم البيت من انتشار العدوى، وكذلك من أجل أن لا يصاب أي شخص من أفراد العائلة بهذا المرض. كما شاهدتم معي أحبائي، وصفة سهلة جدا في المتناول. أرجوكم لا تتركوا الوصفة تقف عندكم، وحاولوا مشاركتها مع كل من هو مريض، فلكم كامل الأجر والثواب. إلى اللقاء.